رايك في table salle à manger Gazelle خويا الغالي؟ شوف ربي يبارك، شوف حبيبي الله يبارك ما شاء الله. شوف الكرسي، شوف هذه خاوتي درنا لها فيديو وعاودت دخلت. وشنو عاودت دخلت؟ ب couleur تاع tissu هبال خاوتي. شوفوا ربي يبارك ال gris كيف خرج مع la couleur تاع الطابله، الله يبارك ما شاء الله خاوتنا. finition importation، solidité تاعنا خاوتنا، الصحة تاعنا ربي يبارك. وري لهم وري لهم وري لهم الزجاج Galaxy noir من فوق خويا الغالي، محطوط فوق الحطب ما تخافش منه كامل. هذه في ال six chaises خاوتنا، الناس اللي ما عندهمش بزاف اللي تساع، هذه هي طابلتكم، هذه هي طابلتكم خاوتنا. الكرسي royal، الطابله royal، كلش royal فيها ربي يبارك. السومه تاعها خاوتي في المعقول 13 مليون و800، واصله راكبه حتى لباب الدار. اتهلا في روحك خويا الغالي والسلام عليكم.